السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. خوتي خواتاتي الميمات داخل الوطن وخارج الوطن، نتمنى هذا الفيديو يوصلكم على خير وبخير وصحة جيدة وباش ما كتمنوا إن شاء الله. كما كتشوفوا اليوم انا خارجه من الدار انا والوليدات. اليوم 9 في الشهر، اليوم 9 في شهر 12. دابا راه الوحده، راه لقيتوني خارجه غادا مع الوليدات les activités ديال la commune نمشي فيها. غادي شيكولا وغادي نشارك معكم ان شاء الله كلشي اليوم. كما كتشوفوا هذه واحد l'église حدانا، وهنايا كاين المقبرة ديال الموتى الله يرحمهم، كما كانوا واحد الموتى الله يرحمهم ويوسع عليهم. وانا اليوم نشارك معكم كل شيء ان شاء الله، وهانتوما معايا غنشارك معكم كي كدوز الاجواء ديال Saint-Nicolas هنايا الوليدات بحكم دابا الحجر الصحي ما غاديش يعملوا ديك الحفلة اللي كيفرحوا الوليدات مساكن. يعني غير يعني انا بالنسبة لي ما كنحتفلش بهاد الحفلات هاد راس العام داكشي، ولكن غير الدولة كتساعدهم شوية وكتفرح بالوليدات. ودابا انا غادا بكم ان شاء الله نشارك معكم كل شيء ان شاء الله. كما كتشوفوا انا كنشارك معكم الحومه ديالي في كنسكن. هذا la gare ديال ال train هنايا، هادي واحد l'église هنا كما كتشوفوا. المهم انا ن partager معكم الطريق ان شاء الله. الوليدات راه مشاو سبقوني فرحانين، وهانتوما معنا ان شاء الله. لا اله الا الله محمد رسول الله. وصافي هاد الوباء غادي وكيطلع، كنسمعوا هنايا في جميع الدول سبحان الله العظيم غادي وكيطلع. ونتمنوا هاد ال vaccin اللي خرجوا ان شاء الله تكون مزيانه لكل شيء ان شاء الله، باش ربي يبدل لنا هاد الاحوال والانسان يهبط ويشوف حبابة ويشوف العائلة ديالو وتولي المياه المجاريها يا رب العالمين. كما كتشوفوا هذا هو الشارع ماري كريستين حتى لهنايا. كما كتشوفوا البنات، مشينا اليوم لل maison de quartier عند Saint-Nicolas عند البنات خوتي المغاربة. بهذا كنقول نبيلة، نجيله، ناديه، حنان، مغاربة. كما كتشوفوا خواتاتي انا وصلت ل maison de quartier الحومه. هانتوما هنا في كيديروا الحفلة ديال العيال راس العام. دخل اسلام. كما كتشوفوا تبارك دي. bonjour ناديه، bonjour نبيله. Tu peux me prendre en photo? اه. Regarde, regarde. Regarde-moi. De l'autre côté, mon cœur. De l'autre côté. D'abord maman et après regarde-moi. لا انا حيت ندير في اليوتيوب غير يدك نبيلة، فهمتيني؟ واخا تعملني في يوتيوب. وانا عليك انت حبيبه ديالي، عارفه راه حنا خوت والله. Petit cœur, refais-toi par ici. De l'autre côté. Non, tourne-toi. Tu vois? Non. عطيها. ميرسي نبيله، merci beaucoup. شكرا نبيله، الله يخليك وليداتك. Mais pour la photo, attends, donne-le à maman. Ah oui, vas-y. نبيلة merci، merci نبيله، شكرا، بارك الله فيك. البنات كتدخلوا من باب وكتخرجوا من باب، وهنا كاين الجريدة وفرحوا بالوليدات، عطاهم les chocolats، عطاهم المسائل ديالهم ديال راس. شوفوا البنات دابا حنا خرجنا حدا l'école ديال الوليدات، وهذا هو نهاية الفيديو وشكرا لهم بزاف. كنشكر من هذا المنبر الاخوات المغاربة تبارك الله عليهم اللي خدامين في، كنشكر ناديه، نبيله، نجيله، كاملين كنشكرهم بزاف. كنشكر حنان، كنشكر كاع المغاربة اللي فرحوا وليداتنا هذا النهار، الله يجازيهم بخير. كما قلت لكم كنشكر البنات كامل عليكم. المهم البنات خوتي المتتبعين ديالي العزاز، كنشكر المتتبعين العزاز ديالي كاملين اللي كيدخلوا عندي بال commentaire زوين وكيفرحوني وكيساندوني وكيدعموا لي القناة ديالي، الله يجازيهم بخير. كيكبروا بيا الله يكبر بهم، الله يخلي لهم وليداتهم وما عز عليهم ويبعد علينا وعليكم هذا الوباء. كما تشوفوا خواتاتي اليوم مشيت عند ال maison de quartier، كانوا عيطونا بالتليفون، عطانا ال rendez-vous وكيفرحوا الوليدات في Saint-Nicolas. كما كتشوفوا مشيت انا وبنياتي. وعطاهم les cadeaux. كنشكر من هذا المنبر نبيله، ناديه، حنان، نجيله، الله يكبر بهم وشكرا لهم. وهادو البنات، هاد ال maison de quartier خدامين مع la commune، فتح لنا les activités ديال الوليدات. داير مدرسه تما ديال ال devoirs، داير مدرسه كيقريو النساء الكبار يعني. وهادو مغاربة البنات كيما كبروا بينا، الله يكبر بهم. وكنت كندير فيديو، قلت لهم واش نقدر نصور؟ قالت لي oui فوزيه بطبيعة الحال. وقالوا لي واخا تصورينا، حنا كنبانوا في اليوتيوب، كنبانوا في يعني كيديروا الفيديوهات ديالهم في الفيسبوك وكل شيء. قالوا لي اختي فوزيه ماشي مشكل، واخا تصورينا ما كاين حتى شي مشكل. وكنقول لكم خليكم معنا، غنشوفوا كلشي ان شاء الله. المهم كما كتشوفوا هذا هو السويك اللي عطاو الوليدات، عطاهم crayon كما كتشوفوا، عطاهم قلم الرصاص ديال Saint-Nicolas الوليدات. وعيطوا لنا في التليفون مساكن وعطاونا ال rendez-vous بحكم دابا هذا الحجر الصحي، حيت كاين كورونا. normalement همايا ما كيكونش ال rendez-vous، كيديروا لنا حفلة في راس العام، كيفرحوا، كنديروا حفلة ديال النساء حنايا، كنخلصوا 5 اورو، كنعملوا الماكلة من 12 الصباح. وهنا كما كتشوفوا البنات هذا الشيكولا ديال Saint-Nicolas. كما كتقول الوليدات كيفرحوا بهذا الشيء. كما كنقول لكم انايا ما كنعملش ولادي راس العام، ما كنعملش السنة راس العام، بحكم وليداتي الصغار كبيرا خلقوا لي في اسبانيا، جبتهم لهنايا عندهم غير عامين ونص. ولكن انا ما كنعملش ديك العادة ديال عمري ما عملتها، يعني العشاء ديال espagnol، العشاء ديال راس العام ما كنعملوش. كما كتشوفوا عطاهم هاد الشيكولا Saint-Nicolas، كما قلت لكم ال crayon. نزيد نفتح معكم. وهذا البسكوي اللي هو كيقولوا له galleta، حتى هو ديال Saint-Nicolas، عطاهم الوليدات. ها انتم معايا، مولفين يعملوا لنا زعما حفلة وداك الشيء، وهذا الوقت دابا مع الحجر الصحي ما عملوش. وهنا يعملوا هذا الشيكولا حتى هو شيكولا، وكيمشي على هذا الشكل يعني فلوس، كما كتشوفوا 50 cents، 50 cents، 2 اورو، يعني 1 euro. كما كتشوفوا هانتو معايا، يعني الوليدات كيفرحوا بهم. هانتو معايا راح نشارك معكم السويك. وهنا عطاوهم كراميل ديال المغرب، نقولوا كراميلو ديال المغرب. هنا عطاهم كراميلو، وكنشكرهم بزاف، والله العظيم كنشكرهم بزاف، والله يكبر بهم كما كبروا بينا وبوليداتنا وفرحوا لنا الوليدات. الله يفرحهم حتى هما بوليداتهم، وشكرا لهم. وهانتوما معانا. سمحوا لي البنات، عندي الماشينه ديال la vaisselle كتغسل ما حبستهاش، نتمنىكم تسمحوا لي على الصداع. المهم البنات كما كنقول لكم هذه هي الفرحة ديال الوليدات اللي فرحوا بها اليوم. الحمد لله الوليدات دائما كياكلوا الشيكولا، كياكلوا les bonbons، ولكن الحاجة اللي كيعطيها لهم شي واحد كيفرحوا بها. والله يجازيكم بخير اللي قدرت تدخل القناة وتبرك على الجرس وتابونا معايا تابوناو معايا وديروا لي like وتبارطاجيو. الله يجازيكم بخير فضلا وليس امرا. الله اكبر كبيرا.